لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحلق أو التقصير. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. الخامس من أركان الحج، هذا يقال له الحلق أو التقصير. ما هو الحلق؟ استئصال الشعر بالموسى، يعني هذا الذي يقال له في بلاد الشام على الصفر، حلق كل شعره، وهذا بالنسبة للرجال أفضل. أما النساء حرام على المرأة أن تحلق شعرها سواء للإحرام أم لغير الإحرام إلا لضرورة، يعني كأن كان مثلا عندها مرض فاحتيج إلى أن تحلق، وإلا المرأة تقصر. أما الرجل له أن يقصر وله أن يحلق، لكن الحلق أفضل. النبي عليه الصلاة والسلام قال: اللهم اغفر للمحلقين. قالوا: وللمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم اغفر للمحلقين. قالوا: وللمقصرين يا رسول الله؟ قال: وللمقصرين. فهنا أكد النبي عليه الصلاة والسلام على أن الحلق للرجال أفضل. لكن ما هو الذي يجزئ وما هو وقته؟ فانتبهوا يا أحبابي، وقت الحلق أو التقصير أيضا يبتدئ من النصف الثاني من ليلة العيد، يعني الواحد يحسب من المغرب إلى الفجر، نصفها من النصف الثاني يبدأ وقت الطواف، طواف الإفاضة، ورمي جمرة العقبة، والحلق أو التقصير. وهذه الثلاثة يستطيع الواحد أن يبدأ بأيها قبل غيرها، يعني تستطيع أن تحلق ثم ترمي ثم تطوف، أو ترمي ثم تحلق وتطوف، أو تطوف ثم ترمي وتحلق. هذا لا بأس به، فهذا جائز وهذا جائز وهذا جائز. وأقله إزالة 3 شعرات، أي من شعرات الرأس، وهذا يكون بالقص أو بالنتف أو نحو ذلك. وهنا يا أحباب انتبهوا، يقول العلماء قبل هذا، يعني قبل أن يأتي وقت الحلق، حرام أن ينتف الحاج أو الحاجة ولو شعر من بدنهم. نعم يا أحباب، هذا يكون حراما، ثم يأتي وقته فيصير طاعة. سبحان الله، الله تعالى يحل ما يشاء ويحرم ما يشاء ويوجب ما يشاء. فالحلق أو التقصير هو ركن من أركان الحج.